داك البيت تاع محرز يا l'équipe، تبعوا البيت، تبعوا، نعاودو نولي. ومحرز جول. رياض محرز في أسوأ حالاته، هدف وتمريرة حاسمة. خوتنا ال contrôle اللي قبل البيت تاعو يقراو عليه، تقرا عليها، ما يقدرش يديرو n'importe quel joueur. face à face مع ال gardien، contrôle، حط بالون بعقلو، ماشي كاع مقلق، ما تقدرش دير، ما يقدرش يديرو n'importe quel joueur، وكاع على بالكم بها هذه. جيبوا المساغر، oui جيب المساغر، بصح تخلي محرز، تخلي les joueurs، ماندي، même ماندي ناقص، بصح تخليه يا لو كان remplaçant. محرز تخليه، كاين des joueurs لازم تخليهم، ما تقدرش تنحي équipe كاع وتجيب كاع مساغر. محرز خويا العزيز اسوء حالاته يماركي لك، يدير لك passe décisive. ما تقعدوش بيا، قيمة محرز ثابتة خاوتي، ما تقدرش انت تنقص عليهم، malgré راهو في اسوء حالاته. اليوم سجلوا هدف وقدم تمريره حاسمة في دوري ابطال اسيا امام الوصل الاماراتي. l'équipe، j'aime، commentaire، partage، ونموت عليكم، والسلام عليكم.